هذا سؤال يقول: هل يجوز التجارة برمال البحر بغير رخصة بحيث يأخذه خفية ويبيعه؟ ولا شك أن التجارة في شيء لابد أن يكون لمن يريد أن يبيعه أن يكون مالكا للشيء المبيع، أو أنه يوكل غيره في البيع، شريط أن يكون الحصيل مالكا ملكا تاما على الشيء المبيع. أي لا يجوز للبائع أن يبيع ما لا يملك، ولا يجوز أن يبيع ما ليس عنده، ولا يجوز أن يبيع ملك غيره. في هذه الأحوال جميعا لا يجوز له أن يبيع سوى ما إذا كان الشيء المبيع يمتلكه، وأن يكون الشيء المبيع جائزا شرعا، أي أنه من شرط المبيع أن يكون مالا متقوما شرعا. فرمال البحر في الأصل أنه لا يمتلكها، ثم أنه من جهة أخرى يسبب ضررا خاصة على أهل الأراضي المزروعة، لأن في أخذ مثل هذه الرمال يسبب ارتفاع امتداد البحر، الأمر الذي يجعل أصحاب المناطق القريبة من البحر أن تربتهم الصالحة للزراعة تنقلب بدورها إلى أراضي غير صالحة للزراعة. فهو أولا يبيع شيء لا يملكه، الأمر الثاني أنه غير مرخص فيه، الأمر الثالث أنه يسبب ضررا للغير. في هذه الأحوال جميعا يجوز له أن يبيع مثل هذه الرمال. هذا سؤال يقول: